Sport, Popo Sport, Topo Sport, Topo Sport, Popo Sport, Popo Sport, Topo Sport. سلام زخبركم تخطاتلتي تصاب وانش عالم كرت شحن 26 مس عوضات بينيام جرماي انه سناي مكتتال ابا مفارق ناي ورحسن الزكايدو كم تور بلجيمن تور سويزن زعمسلو بروفيشنال ناي قدم بشكلتا ودرات نتي اور حمله الزكايد تور دي فرانس كم موعى عين ويكا فيتنس ناي محلا ودرات مخانو ميزغلاز مخنياتو تقرادمتي كاب حدقا كرحقو تتنكيقوم كقرادمو سلازرايوم بفلاي كا اتوم ناي شوكا تقرادمتي لومي ابلجيم ابستخايده قداماي مدرخ ناي تزورغن كمز عينت حسابات زرحقو كوينوم يمترايوم ايرتراوي اولمبيكاوي تقراداماي NSN بينيام جرماي بدفرت بماكل اكب تجل وصيو قدي محنصاص بمرغاص دموق ناي مدرخ عوت امزغيبو بيني ناي مدرخ عوت راي يكونن امزغيبو اب قداموت 300 متر مستم حيالات ناي شكوا تقرادم تعلم جاسفر فليبسن تيم ميرلرن ابتاني موداتا 50 متر كا نيتيم ميرلر بفرق غوما بليصي تعويتم ازناي لومي ناي بين عوت ناي كالندر ناي بيني كلا عوت راي كوينو اي كحلفنيو 4 حمله اب حدا كورنا خوينا اب تمعدولو زلا غزي بيني اب ملختيو ناب قدم بشكل تعلم سديدوم اتملخت دما بيني تمليسو طراي زي كونه بيني نانفره تمليسلو يزبل قداميت مدرخ ناي زوددر كم ناي قصبتا وددر مدرخ كتغلص اكوان تصنحت صرغياتات بلجيم گن كاب قداميتي انشت حيزوم نتقرادمتي كفتنوم يموعيلوم 188 كيلومتر نمفشفان كاب استبغسلو صببت انغولوتات كوبلستون صرغياتاتن حصر تعقبن فتينوم موميوم اتلك دراما گن صوتا كودا 10 كيلومتر كترفخلو يجميرو رون هارغود دبينو ابز حدملو عباي گجلك التفاق تحزوب زي مخالا صنيحو ابصاريتي وايو بفلاي البسين ديكتلون سويدال كيكستيبن زلوان كل النجيفانين اتتقردا مايك ساع موداتا 300 متر بينو كانت نبره اتي ابترحقت استقاص الحيل بعل بينيام گن كوحطو غزي وسدن مبزحتهم قصبتا ودرات تقميروم بزودو مرحيت ويكا ليد اوت يمزقلسو لومي ابز مدرخ گن دارغا كم دلايم يمرحيت رخيبوم جاسفر فليبسن بصقاماي وگن امونغو خركركلو بين خا فلما بودغانتو مرحيت رخيبو كانت نبره صنيحو گن نصقامو صيو قديمو ناي موداتا حنصاص رغيصوم تيم ميرلر امريت عدو عود قداماي مدرخ نموخان بشكلتو نقدميتن توروره اخال گناي نبرن بيني بفوتو فينيش بفرق غوما بلي صو ابزعوت ناي بيني كال كستبحاللو زلو نجر اتصليم كوخب مزحداش غانتو فطيرو زلو وحدتيو لومي نفلما غزيو مستي اب تور دي فرانس بايلوتو زخون جاك ستيوارت بحبار نمودار اتيو ملئت غانتا دما صبق استواحدت تمثل نيرام امناي موداتا قصبتا وددر كلن غانتات بوتا ام حز قلطنطم ابزبلالو زنبرا غزي بيني گن كسبتاناي موداتا 50 متر اب غوما ودغانتو ينيرو اموداتا خا ملكت بشكلتو ارينا ازو هدد دمايو قند قلاس عوت قطليا ماليا تور دي فرانس بيني بزناي لوم عوتو بچان قطليان ماليا ناي زورن تحزه اتزعبي حلم گن سلسته سومون زي مل غزي تريفو زلو بزبقعتو گن ناي 2024 ناي تور دي فرانس قطليا ماليو كلاخلا ملو امنت تنبير لله بيني حيالن قرب عقب زلون مدرخ كم زمچو يگلص لوم دما عبدهان استچقاچقن شوكوا نتوم زحيلو ناي قصبتا وددر تقرادم تكسعر زخل سنا امراو تاكتيك كم زلو امسكيرو بيني تمالي ام مخفت صنبل زوددر ابزناي لو معمت وانش عالم نايمن دغافي خاتبايلو تحتيتو نيرو هاغري تساتف كساب زي حلوت ناغراويت غانتا فرنسا كدغفا يكبل مليسو نيرو دهرت گطم كا غانتو بفلاي اموداتا 3 كيلومتر نزغبرتو الحجز بمسغان نناي مدرخ عوتيلوم نابزو وددرن تمصو اتزدليو ام مجمريا بمركابوم گن ماليا نموساد كم صعرو افليطوم بيني كاب گزي ناب گزي بقعتو نابتنسو زدليو درجه
كموص كمزلون بتوسخي أرديوم إذا خمزيلن كله بوغاشرون أبزعلت أبتور سويز 7 كيلومتر بمهدام نمورا درتو ريتشارد كاراباز نايلعل كلت دقائق فليو قدام يكوينو تعويت اللهم اتبع البج أماليها أب 7 كيلومتر بلوص النوتو جيرو ألو خيلو بين خاء 7 تقرادم تأكيبو بمقدام أناون أبتا خلق ماليا مسخل لو خيلوهم كبرات تقطعتلتي نزناي لومي بقعت بين ريوخم زمت صورحي أم مغفة تور دي فرانس كلتشحن اسران شدشتن بيني أبقت أليا ماليا زلو درجة كمي مقمقم كمو ريتوهم صحفهم سوسا أزين نوحت عمتات أب سوسا عمتات لبس سبر وصيتات تمزجيبو بلوس التسعود تحليفهم كساب ناي علية النت ملك زحز فتصون كلا مغصعة السعر التسنيدو ولدوتات أبرقس ولدوتات كأ نتا إنجليز أبشحن تشعات تميتن سوسان شدشتن زعترتا سواء وانش عالم كيرا أي وحليفهم لو مجن أبكبيد مقود تكساس ستاديوم دالاس بتوماس توكل زمرحو تسعود تاقراويت كانتا إنجليز ناي مدبوم كدامي عود راي زيكونا مستن حيالات كانتا تاتراس إمومون شامبيون زيدا فولو أبنت كمزي اللي أرئيهم لاينس ناغراويت كانتا كرويشيا 7 شح أبزنبرولو ستاديوم دالاس 4 بقر التراتيعهم مريحنة مدبوم أب قدامي معلت حيزوم اللو اتوصيت عبلالنت إنجليزر إي كوانتخونة اتتصوتاقن ناي تاكتي كوينات نيرون تتباحلة مقنا ناي كونن إنجليز أبزور الدرك ساب كندي زسنبد مسمر مدكعتي كمزلوا أمسكيريا انتخوناقن نتا دحرسوس سعمت منيا زلوانش عن ملعال مسمر مكل خالا مدلدال كمزدليا تماهير اللام شدش تشتتات نايفار دراما من معرراي كبروسن نزود الدرب بقطتان استعذبه تنفاز خل تاكتيكاو معبل اوش تسعة دقاي كله ترائيوم اصلت انا هجرايت جانتا انجليز توماس توكل جانتو بسلت صوتا 4 كلت سلست حد سريعو نوني مادوكن انتوني جوردنن بخلت كنفتات جيريو نناي دحريت مسمر مكل خال كريشا كموتو حلينوم سريح لدما جنات صوتا 9 دقايق تراي مستلعلو تمكر كريشاوي لوكا مودريتش أبجزء للداتو أبسماي يقارنونو مادوك هاريبو إنجليز دما فتصم كل عمل ساعة رقيبة هاري كين فلما قلعو حلاو للدات كرويشيا ليفاكوفيتش دما دحينوا مرقم نايتي إنجليز كاب 10 متر تقول عن فتصم كل عمل ساعتي جميرو أبستبهلو اللقن اتحلاو للدات قديمو كابوتو وصيب بمصنحو فار الكاتيو هاري كين دما داغماي عدل توحيبوا كين بلك اتقدامي تقلعو كعصون تسددا ليفاكوفيتش جن من قد غيرو انجليز دما قلطف مريحنة حزام كريشيا جن ابتعقز تستهانت اتقان تيانيرا كابتاني هاري كين شتو 25 دقايق صنيحة بيتر سوبيتش نمارتين بوتارينا زقبلو كعصو كم ميسايل ناتوانشفت نبيكفورد حليفة ابسكعت انجليز ترايام كلتي انقانتا تدما تمعرارين انجليز قبر ملسكتهم نيروا قناي عرفت غزيكي اخلا كتقدادم اللوا ديكلان رايس كما ازن زهر ما خعصو دما اتتخلاخلتي كرويشيا كحزو زنبروم قداماي تسعاتاي كنسو قنكا نبينو تصنح هاري كين سماي زليلو برقسو ني انجليز نعرفتي يمانا ايد حزازوز اتشتو اوصيرو لا تباحلم إذا ناي كين شتو ني إنجليز ناي كرت تبادو مريحنا زت حزت رايا نبرتن نعوخا مش شتوتات غاري لينكر أم عراريا اتزبزح ناي وانش عالم شتوتات زلو إنجليزا وغيراتهم انتخوناقن ناي قداماي إبرا دراما بز أيبكعن نستأفأ قزي نمتكا أبستوها بدقايق إنجليز نتصوتا تقوصات إيريو أبزبلتلو مسمر مكل خلاقن دك إسوس أنيحو إيفان برسيج نزد خمزميزو كاب صوتا وصا كونلو زقل عدل نسكلا سغيرو نابلدات انجليز سددا خصو اتي ابز ستاديوم ناي كلوبو قطمات زكايد بيتر موسى خا زفلط سكيعتي بمبال نهاغرو قدم عرفت تمريحا كموصا اغلاغيلوا انجليز كلته كرويشيا كلته عرفت خوينو قدم عرفتي 4 شتوتات استرايلو عبد صوتا دما تباحلم ناي قداماي ابرت صوتا نغدايم تصاوت تزغبا انت دانيرو ناي كالاي ابرت صوتا دما نتوم حدش تولدو خص اغري انجليزيو زوكل نيرو
توماس توكل ابتن 15 ናይ ዕረፍቲ ደቃይቅ ንተጻወቱ ተሪር ትእዛዝ ዝሃቦም ክመስል እንግሊዝ ሳዕሪ ስታዲየም ዳላስ ዳግማ ያብ ዝረገጸትሉ ኣብ ውሽጢ ተስዓ ካልኢትያ መሪሕነታ መሊሳቶም ኣብ መበል 47 ደቂቕ እቲ ኣብ ዝክራማት ናይ ኣሌክሳንደር ኢሳቅ ክብረ ወሰን ክሰብር ከም ዝኽእል ዝግለጸሉ ዘሎ ኢሊዮት ኣንደርሰን ካብ የማናይ ክንፊ ካብ ነዊሕ ናብ በሊንግሃም ዝቐልዓ ኩዕሶ በሊንግሃም ኮብኪብዋን ውሽጢ ብምእታው ብበርቃው ቅልዑ ነቲ ውጽኢት ናብ 3-2 ተቀይርዎ እዛ ሸቶ ንኹሉ ነገር ዝለወጠት ያ ነይራ ብፍላይ በሊንግሃም እታ ብዙሓት ተወዳደርቲ ዘለዋ ቦትኡ ንኸውሕስ ብናጽነት ክጻወትያ ኣኽኢላቶ ንዴክላን ራይስ ንምሕጋዝ ኣብ ማእከል መስመር ምክፍፋል ይኣቱ ንመስመር መጥቃዕቲ ድርዕ ክኸውን ድማ ምስ ሃሪ ኬን ይወሃሃድ ንዝቐጸላ 10 ደቃይቕ እንግሊዝ ከም ድሮናት ኢራንያ ንልዳት ክሮኤሽያ ደብዲባቶ ሊቫኮቪች ክሮኤሽያውያን ኣብ ዝግጥም ብፍሉይ ከመስግንዎ ዘለዎም ሓላው ልዳቶም እዩ ኣብ ጸወታ ክጸንሑ ልዕሊ 10 ዝኾና ኳዕሳሱ ኣብ ገሊኡ እዋንሲ ኣብ ሓደ ደቂቕ 3 ግዜ ኩዕሶ ከድሕን ክኢሉ እዩ ኣሰልጣኒ ሃገራዊት ጋንታ ክሮኤሽያ ዝላትኮ ዳሊች እቲ ግጥም 1 ሰዓት ቅድሚ ምግባሩ መስመር ምክፍፋሉ ሓይሊ ንምውሳኽ ነቲ ደኺሙ ዝነበረ ሉካ ሞድሪጅን ተውፅኦ ቴክኒካዊ ዕብለላ መንእስያት እንግሊዝ ግን መትሓዚ ነበሮን ኣብዚ ውድድር ሓደ ካብቲ ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ዘለዋ ብልጫ ዕምቆት ናይ ተጻወታዩ ሰዓት ስታዲየም ዳላስ 71 ደቂቕ ከመልክት ከሎ ቶማስ ቱከል ብሓንሳብ 3 ተጻወትቲ ክቕይር ወሲኑ ማርኮስ ራሽፎርድ ቡካዮ ሳካን ሞርጋን ሮጀርስን ብሓንሳብ ኣብ ሕንጻጽ መቐየር ተጻወትቲ ደው ክብሉ ከለዉ እተን ደኺመን ዝነበራ የእጋር ክሮኤሽያውያን ክሳብ ክንደይ ከም ዝረዓዳ ንምግማቱ ዘሸግረኩም ኣይመስለንን እቲ ታክቲካዊ ቅልስ ድማ ኣብ ፍጹም ዘይህላውነት ክሮኤሽያ ይከይዱ ክበሃል ይከኣል እዩ እቶም ተቐይሮም ዝኣተው ተጻወትቲ ኣብ መበል 85 ደቂቕ ድማ ነታ ንዓወት እንግሊዝ ውሕስ ዝገበረ ሸቶ ሰሪሖምን ኣመዝጊቦምን ሳካ ቦታ ረኺቡ ናብ ራሽፎርድ ዝለኣኻ ኩዕሶ እቲ ዝመጽእ ዓመት ናይ መን ማልያ ገይሩ ክጻወት ዘይፈለጠ ዘሎ ራሽፎርድ ከዓ ሸቶ ቀይርዋ እንግሊዝ ድማ 4-2 ግቡእ ስርሓ ዓሚማ ኣብዚ ግን ዋላ እኳ እንግሊዝ ብዓብላሊ ጸወታት ትተዓወት ክዝረብ ዘለዎ ሓቂ ግን ኣሎ ፈረንሳ ብራዚልን ኣርጀንቲናን ጽኑዕ ምክልኻል ሒዘን ቀዳማይ ጸወተአን ኣብ ዘካየዳሉ እንግሊዝ ግን ኣብ ድሕሪት ብሉጽ ክትብሎ ትኽእል መስመር ኣይሓዘትን ዘላ ኣብ ሞንጎ ጆን ስቶንስን ኢዝሪ ኮንሳን ዘሎ ርክብ ዝተበትከ ዝመስል ነይሩ ካልአይቲ ሸቶ ክሮኤሽያ ክቆጻጸር ዝግብኦ ናይ ኦፍሳይድ መስመር ሰዓን ምቁጽጻርያ ተመዝጊባ ኒኮ ኦሬልን ሪስ ጄምስን ኣጸቢቆም ንቅድሚት ብምኻድ ንመልሰ መጥቃዕቲ ዝኸውን ዝገድፍዎ ዝነበሩ ቦታ ከዓ ብተመሳሳሊ ፒተር ሙሳን ማርቲን ባቱሪናን ነዚ መስመር ክልተ ሸቶታት እንተደኣ ኣመዝጊቦምሉ ኬይላን ምባፔ ቬኒሽስ ጁኒየርን ካልኦትን ኣብዚ ሳንዱቕ እንተደኣ ኣትዮም ደኣ እንታይ ክኸውን ዕጫ እንግሊዝ ቶማስ ቱከል ቀዳማይ ኩናት ብዓወት እንተወድኦ ኣብ መስመር ምክልኻሉ ግን ገና ክፍታሕ ዘለዎ ግድል ኣለዎ ዋንጫ ዓለም ከዓ ጌጋታትካ ክትሽፍን ዕድል ዝህብ ውድድር ኣይኮነን ዋላ እኳ ዓወት እንተኾነ ሃሪ ኬን ታሪኽ ይሃድን ኣሎ በሊንግሃም ከዓ ንባለንዲኦር ዝኸውን ብቕዓት አንጸባሪቑ ኢልካ ነዚ ግጥም ክትድምድሞ ይከኣል እዩ ክለብ ቪዝማሊስ ንብሉጽ ቤልጅማዊ ተቀዳዳማይ ቫን ኣርት ኣብ ናይ ሎሚ ዓመት ቱር ዲ ፍራንስ ከም ዝኸሰረቶ ሎሚ ብወግዒ ኣፍሊጣ ቫን ኣርት ኣቐዲሙ ብዘጋጠሞ መጉዳእቲ ኢድዩ ካብ ቱር ዲ ፍራንስ 2026 ዝበክር ዘሎ እቲ ብሉጽ ተቀዳዳማይ ኣብዚ ወርሒ ንሮን ኣልፕስ ኣብ ዝዳለወሉ ዝነበረ ግዜ እዩ ኣብ ልምምድ ከሎ ኣብ ኩርና ዒዱ መጉዳእቲ ጋጢምዎ ቫን ኣርት ዋላ እኳ ኣብ ሆስፒታል ሕክምናዊ ምርመራ ከካይድ እንተኸኣለ ጸኒሑ ግን ቁስሉ ብምርካሱ ጸረ ረኽሲ መድሃኒት ክወስድ ተገዲዱ እዚ ናይ ጸረ ረኽሲ መድሃኒት እናወሰደ ናይ ቱር ዲ ፍራንስ ልምምድ ከካይድ ስለዘይክእል ከዓ ጋንትኡ ካብ ዝርዝር ኣስማት ተሳተፍቲ ናይ ውድድር ሎሚ ኣውፅያቶላ ቪዝማሊስ ኣብ ቁስሊ ተቀዳዳማይ ረኽሲ ከጋጥም ትጽቢት ከም ዘይነበራን ኩሉ ናይ ቱር ዲ ፍራንስ ውጥናታ ድማ ነቲ ተቀዳዳማይ ኣብ ግምት እትያ ከም ዝገበረቶንያ ኣፍሊጣ ኣሰልጣኒ ጋንታ ማርክ ሪፍ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት ምስቲ ተቀዳዳማይ
ክሳተፈሉ ዝኽእለሉ መንገድታት ከም ዝደለዩን ኣብ መወዳእታ ግን ረኽሱ ምፍዋስ እቲ እንኮም ርጫ ምዃኑ ከም ዝተረድኡን ኣፍሊጦም ቫን ኣርት ምስ መጉዳእቱ ኣብ 5ይ መድረኽ ሮን ኣልፕስ ድሕሪ ምዕዋት እዩ ሃንደበት ኣብ 6ይ መድረኽ ካብቲ ውድድር ተኣልዩ ሕጂ ከዓ ካብ ሙሉእ ቱር ዲ ፍራንስ ምእላዩ ንብዙሓት ኣፍቀርቲ ቅድድም ብሽለታ ኣሰንቢድሎም ዘይምህላው ቫን ኣርት ኒዮናስ ቪንገርጋርድ ዓብ ሃስያ ምዃኑ እዩ ዝእመን ቢዝማ ንፖጋሸር ንምምካት ኣብ ትገብሮ ፃዕሪ ቫን ኣርት እቲ ቀንዲ ኮማንደር እዩ ነይሩ ብዘይካዚ እታ ጋንታ ብመንገዲ ዝተቐዳዳማይ ትረኽቦ ዝነበረት ናይ መድረኽ ዓወት እውን ክትስኡን እያ ቫን ኣርት 10 ናይ ቱር ዲ ፍራንስ ናይ መድረኽ ዓወት ከም ዘለዎ ዝፍለጥ ኮይኑ ዝሓለፈ ዓመት ከዓ ንመበል 21 መድረኽ ኣብ ከተማ ፓሪስ ምስ ብሉፅ ብቕዓት ከም ዝተዓወተሉ ኣይርስዕን ኣብዚ ዓመት እውን ኣብ ፓሪ ሩቤ ንፖጋሸር 1-1 ከም ዝሰዓሮ ኣይርስዕን ክቡራት ተኸታተልቲ ነዚ ዕለት ዘዳለኹ ትሕዝቶ ኣብ ዝፈፂመለኹ ስለ ምክትታልኩም ብልቢ የመስግን ሰላም ወሰናይ Sport, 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 sport.